لا تنسى الاشتراك في قناة حسون الزورة. لله هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة. وجوهكم غلطة عمر، ضاع الوطن ببطونكم. الاصبع انغط بالحبر لازم يطب عيونكم. وساحة التحرير هي محكمتنا الوطنية. خلص دور المسرحية انكشف زيف وجوهكم. خلص دور المسرحية انكشف زيف وجوهكم. بدم الشهيد ندوسكم، بسطالة شرف روسكم، بدم الشهيد ندوسكم. الله وياه وياه، نعم نعم للإصلاح، هلا نعم نعم للإصلاح. صوت ضماير نادى، اليوم انولد ميلاده. هلا صاح العراق بصوته، هلا هلا صاح العراق بصوته، واصواتكم مبخوته. أرواح الكثير من أهالينا الأثرياء، وبالذات بالمناطق الفقيرة، والحكومة ولا كأنه ولا دايرة بال. وحتى يعني احنا نعتب حتى على القوات الأمنية وين.